هنكمل كلامنا على السايكومتريك تشارت والاير كونديشننج بروسيس، وهنتكلم النهارده على اير كونديشننج سيستم على بعضه. يعني هيبقى عندي الاوضه دي المفروض ان انا ادخلها سبلاي اير عن تمبريتشر قليله. الهواء ده هيخش جوه الاوضه، يسحب سخونيه من المكان ويسخن شويه على حسب اللود اللي جوه الاوضه، وبعدين هناخد الهواء ده. وهنا هيبقى عندي اوبشن من 3: يا اما اخد الريتيرن اير، الهواء اللي راجع من الاوضه بما انه لسه ساقع شويه، وابرده وادخله على الاوضه تاني، يا اما ارمي الهوا ده واخد فريش اير من الشارع بره، ابرده وادخله على الاوضه، يا اما اخد شويه من ده على شويه من ده واعمل لهم ميكسنج، والهوا الجديد هاخده ابرده وبعدين اسخنه واغير الكونديشن بتاعته واوصله لحد السبلاي تمبريتشر او السبلاي كونديشن اللي هدخله الاوضه، وادخله على السيستم واعيد السايكل تاني. فاللي احنا هنتكلم عنه النهارده هو السيستم بتاع الاير كونديشننج على بعضه. اخر مسألة عندنا في الشيت هو بيتكلم على السيستم بتاع الاير كونديشن على بعضه، فبيقول لي عندي الروم دي انا عايز احافظ على الهواء فيها يبقى درجة حرارته 20، والاوميجا بتاعته 8 جرام لكل كيلو جرام دراي اير. مديني اللود اللي جوه الاوضه السنسبل والليتنت، وبيقول لي ايه؟ بيقول لي ان البلان ده بيتكون من 3 حاجات. بيتكون من ميكسنج تشامبر، انا هعمل ميكسنج ما بين الريتيرن اير والفريش اير بريشيو التلت فريش والتلتين ريتيرن. وبعدين هاخد الهواء ده بعد ما اعمل له ميكسنج، هعمل له كولينج الاول في اير ووشر لحد 0.4، وبعدين هعمل له هيتنج في افتر هيتر لحد 0.5، وبعدين هدخله على الفان اللي هتزقهولي جوه الاوضه. اللي هو قايل لي عليه ان انا عايز السبلاي تمبريتشر في الاخر تبقى 15، وقال لي ان الافشنسي بتاعت الكولر ب 80%. تعالوا بس قبل ما نحل المساله ونشوف هنرسمها ازاي على التشارت، عايزين نتكلم على 3 حاجات. عايزين نتكلم اول حاجه على الميكسنج، وعايزين نتكلم على الافشنسي بتاعت الكولر، وعايزين نتكلم على حاجة اسمها sensible heat factor. طيب تعالوا بالترتيب كده. وأول حاجة اتكلمنا عنها لما قلنا هنعمل ميكسنج، قلنا مثلا إن أنا لو عندي 2 points، زي مثلا دي point الريتيرن ده الهواء اللي خارج من الأوضة، وده الفريش اير، وأنا قلت أنا هعمل ميكسنج بين أي 2 ستريم اير. قلنا في الآخر البوينت اللي طالعة أو الميكتشر في الآخر هيبقى في مكان ما على اللاين اللي بيوصل ما بين ال2 points دول. فلو أنا قلت لك دي بوينت 1 ودي بوينت 2 وانا هعمل ميكسنج ما بين الاثنين دول، فبوينت 3 هتبقى في مكان ما على الخط ده. طيب لو انا قلت لك الريشيو 50% ريتيرن و50% فريش، فاكيد بوينت 3 هتبقى في نص الخط بالظبط. طيب لو انا قلت لك ان الريشيو مثلا هو الربع، انا هاخد ربع فريش وتلات ارباع ريتيرن. في الاخر انا ممكن اترجم ان مكان البوينت على الخط ده هيبقى على حسب الريشيو دي. يعني لما اقول لك ان الريشيو هي 25%، فبوينت هي هتبقى في مكان من الاتنين، يا اما هتبقى عند الربع هنا، يا اما هتبقى عند الربع هنا. فهي في الاخر هتبقى اقرب للي كميته اكتر من الاتنين. فلو انا قلت لك ان الربع فريش والتلات ارباع ريتيرن، ففي الاخر بوينت 3 هتبقى على الخط اللي بيوصل ما بين النقطتين اللي انا بعمل بيهم ميكسنج، وهتبعد ربع الخط عن اللي كميته اكتر فيهم، ففي الاخر بوينت 3 هتبقى هنا. لو انا قلت لك العكس، لو انا قلت لك ان انا هاخد الربع ريتيرن والتلات ارباع هما اللي فريش، فالفريش كميته اكتر، فانا في الاخر هاخد ربع الخط بس من ناحيه الفريش اير. يعني انا في الاخر لما بعمل ميكسنج ما بين اي نقطتين عشان اجيب البوينت التالتة او البوينت اللي طالعه من الميكتشر ده، هي هتبقى على الخط اللي بيوصل ما بين النقطتين دول، بس هتبقى بعدها عن واحده من الاتنين على حسب الريشيو، وهتبقى اقرب للي كميته اكبر. طيب ده بالنسبه للميكسنج. تعالوا بقى نتكلم على الافشنسي بتاعه الكولر. واحنا قلنا التكييف العادي بيعمل حاجتين في السمر، يعني بيعمل كولينج وبيعمل دي هيوميديفيكيشن. فاحنا قلنا في الاخر هو بيبقى خط مايل كده، التمبريتشر بتقل انا بعمل كولينج، وكمية الاوميجا بتقل عشان في حبة من المية بيتكثفوا. طيب اتفقنا بقى، لو قلنا دي البوينت اللي انا هبتدي منها ودي البوينت اللي انا هوصل لها، فاحنا اتفقنا ان البوينت دي اسمها apparatus dew point او الكوندنسيشن بوينت او التمبريتشر اللي الميه بتبتدي تتكثف عندها. وقلنا لو الافشنسي بتاعت الكولر ده 100%، فانا سي مثلا هتحرك من بوينت 1
لحد بوينت ايه، فانا همشي الحته دي كلها. لو الافشنسي 50% انا همشي نص الخط بس، لو الافشنسي 70% همشي 70% من الخط، وهكذا. بس الكلام ده امتى؟ الكلام ده لو انا عارف بوينت 1 مكانها فين وبوينت 2 مكانها فين. يعني في الاخر الافشنسي بتاعت الكولر هتبقى عباره عن الحبه اللي انا مشيتهم على التوتال. يعني يا سيدي مثلا دي بوينت 2 هيبقى من 1 ل 2 على من 1 ل ايه. طيب الريشيو دي انا ممكن اجيبها باي طريقه، ممكن اجيبها اقيس، يعني اشوف ده طوله قد ايه واقيس 50% او 70% على حسب الافشنسي واحدد مكان البوينت. او ممكن احسبه بريشيو الحاجات. يعني ايه ريشيو الحاجات؟ يعني ممكن اقول مثلا T1 minus T2 على T1 minus TA. ممكن اقول احسبها بالاوميجا، اوميجا 1 اوميجا 2 اوميجا اي. ممكن اقول هي اوميجا 1 minus اوميجا 2 على اوميجا 1 minus اوميجا اي. ففي الاخر الافشنسي الكولر بتاعي لو الافشنسي بتاعته 100% انا هفضل ماشي وابرد لحد ما اوصل ان انا ابقى ساتوريتد اير، اوصل للساتوريشن لاين اللي هي الفاي بتاعته ب 100%. لو الافشنسي مش 100% انا هقف في مكان ما على الخط ده على حسب الافشنسي بتاعتي كام في المية. فالريشيو دي في الاخر انا ممكن اجيبها باللانس، ممكن اجيبها اوميجا، ممكن اجيبها تمبريتشر، ممكن اجيبها على حسب الايه الجيفنز اللي عندي. طيب تعالوا بقى نتكلم على حاجه مهمه جدا وهي السنسبل هيت فاكتور. ايه بقى حكايه السنسبل هيت فاكتور؟ ودي المنقله اللي موجوده عندك في التشارت. الفكره كلها في ايه؟ ان احنا واقفين هنا هتلاقي عندك هنا 1 1 و0، والمنقله دي مقسومه نصين. النص ده بتاع الوينتر اير كونديشن والنص ده بتاع السمر اير كونديشن. طيب لما انا اقول لك زي مثلا ان انا عندي روم، والروم دي انا هدخلها هوا درجه حرارته 10، المفروض الهوا ده هيحصل له ايه؟ الهوا ده هيخش جوه الاوضه يسحب شويه سخونيه من المكان ويطلع. فلو انا قلت لك مثلا هيطلع ب20، ايه اللي هيخليه يطلع ب20 او هيطلع ب10 او يطلع ب15؟ هيتغير على حسب اللود اللي جوه الاوضه. طيب تعالوا بقى نقسم اللود لنوعين. عندنا حاجه اسمها sensible لود وعندنا حاجه اسمها latent لود. يعني ايه sensible لود؟ يعني ايه latent لود؟ sensible لود يعني لود بيزود لي التمبريتشر، انا بسخن او ببرد. يعني لو اتحركت من بوينت هنا لبوينت هنا، فالبروسيس اللي انا عملتها عملت sensible heating. يعني ايه sensible heating؟ يعني عملت heating وحسيت بانكريز في التمبريتشر. طيب في نوع تاني من الهيتنج ممكن اطلع من البوينت دي للبوينت دي، وده اسمه latent heat او latent load. يعني ايه latent load؟ يعني لود بيبخر او بيكثف، فانا في الاخر هزود كميه الاوميجا او هقللها، لكن في الاخر انا ماشي التمبريتشر بتاعتي كونستنت. في العادي اي روم عندي بيبقى فيها ميكس ما بين الاتنين دول. فلما انا اقول لك مثلا ان الاوضه اللي عندك فيها شويه سنسبل وشويه ليتنت، الكلام ده معناه ايه؟ معناه ان الهواء اللي داخل درجه حرارته 10 ده، لو هو البوينت دي مثلا، يبقى هو هيسخن شويه سنسبل وبعدين هيسخن شويه ليتنت على حسب اللود اللي جوه في الاوضه، فهو في الاخر هيمشي الخط المعوج ده. طيب انا جبت ميل الخط ده منين؟ جبت ميل الخط على حسب الريشيو ما بين السنسبل هيت وما بين الليتنت هيت او الليتنت لود. ده هيظهر عندي فين؟ هيظهر عندي في المنقله دي. المنقله دي عباره عن ايه؟ عن sensible heat على total heat load. فلما انا اقول لك مثلا ان انا عندي شويه sensible وعندي شويه latent، انت كل اللي هتعمله ايه؟ هتحسب حاجه اسمها sensible heat factor، اللي هو عباره عن sensible load او sensible heat على التوتال لود. سي مثلا طلع ده ب 0.75 مثلا. اوكي، كل اللي احنا هنعمله ايه؟ هنيجي هنا عند ال 0.75 واقوم عامل خط كده، واقول لك في الاخر الهواء اللي داخل الاوضه هيمشي ازاي؟ هيمشي كده ولا هيمشي كده ولا هيمشي كده ولا هيمشي كده؟ هو في الاخر اللاين اللي عندي هيمشي بارالل لنفس ميل الخط بتاع السنسبل لود فاكتور. فانا في الاخر المنقله دي بعمل بيها ايه؟ ده بس بيعرفني الهواء اللي داخل الاوضه هيحصل له ايه او هيطلع عامل ازاي على حسب اللود اللي في الاوضه اللي عندي هو سنسبل قد ايه وليتنت قد ايه. طيب تعالوا بقى نجمع الحاجات دي كلها على بعضها كده ونشوف احنا ازاي هنعمل السيستم ده على الشورت ونطلع الداتا اللي هو عايزها. هو الراجل كان عايز يعرف ايه؟ عايز يعرف الماس فلو ريت بكام، كمية الهواء اللي انا محتاجها قد ايه، عايز يعرف الاوميجا بتاعة
0.405 اللي هو السبلاي اير مثلا، عايز يعرف انا دفعت قد ايه في الكولينج هنا، وعايز يعرف انا دفعت قد ايه في الهيتنج هنا. تعالوا بقى نحط البوينتس على التشارت كده ونتراك السايكل نشوف هتمشي ازاي. وتعالى نبتدي على التشارت باول بوينتس جاهزه عندي، وانا البوينتس اللي جاهزه عندي هم اتنين مفيش غيرهم. بوينت 2 ده الفريش اير، فانا هاجي عند تمبريتشر 30 مع 40% واقول دي بوينت 2 ده الفريش اير. وبوينت 1 ده الريتيرن اير، الهواء اللي انا هاخده من الاوضه وهو هيبقى عند التمبريتشر اللي انا عايز اوصل الاوضه فيها، فهاجي عند ال20 اللي هو قايل عليها مع الاوميجا ب8 ومحدد بوينت 1. كده انا جبت بوينت 1 وبوينت 2، وبما اني هعمل ميكسنج ما بين الاتنين دول واطلع بوينت 3، فانا هقوم موصل بوينت 1 وبوينت 2 واقول ان بوينت 3 هتبقى في مكان مع الخط ده. مكانها فين بالظبط ده بقى على حسب الريشيو. هو قال لي هنا ايه؟ قال لي التلت فريش والتلتين ريتيرن. فانا كل اللي هعمله ايه؟ ان انا هاجي بالمسطره على التشارت هنا واقيس الديستنس دي كام سنتي، فطلعت هنا 2.4 سنتي. لما اقسمها على التلاتة بقت 0.8، فانا عارف ان 0.3 دي هتبعد 0.8 سنتيمتر، يا اما على البوينت دي يا اما على البوينت دي. واحنا قلنا البوينت تبقى اقرب للي كميته اكبر، فما دام انا واخد تلتين من ريتيرن اير فانا هاجي عند بوينت 1 واقيس 0.8 سنتي وتبقى دي 0.3. يبقى انا اول حاجه جبت بوينت 1 و 2 عشان دول جاهزين عندي. هعمل ميكسنج، رحت موصل الخط وعلى حسب الريشيو طلعت 0.3. طيب كده جبت اللي خارج من الاوضه والفريش 0.3. تعالى نجيب 0.5 او 6. 5 و 6 بوينت واحده، لان هو في الاخر قال لي نجلكت الورك بتاع الفان، والفان مش هتزود لي التمبريتشر فخلاص مش فارقه. تي 5 هو تي 6 اللي هو قايل لي بكام؟ قايل لي ب 15. فاللي انا اعرفه ان 0.5 هتبقى في مكان مع الخط اللي هو ال 15 ده، بس انا مش عارف مكانها فين بالظبط، يعني مش عارف ميل الخط هيبقى عامل ازاي من بوينت 1 ل 0.5. بس اللي اعرفه ايه؟ هو رجع قال لي ان اللود اللي جوه الاوضه مقسمهولي. يعني ايه؟ يعني قال لي ان انا عندي السنسبل لود ده 2 كيلو وات والليتنت لود ده 3.6 كيلو وات. فانا اللي عملته جمعت الاتنين على بعض وطلعت التوتال لود عشان اقول في الاخر ان السنسبل لود على التوتال لود هيساوي ده على ده، فطلع 0.83. ده السنسبل هيت فاكتور. يعني ايه سنسبل هيت فاكتور؟ يعني انا هاجي على الملقنه اللي عندي هنا في الشورت وانا واقف هنا، هاجي عند ال 0.8 واعمل خط كده واقول ان ده ميل الخط او ده اللي هيحصل للهواء اللي جوه الاوضه. فلو انا عارف ان الهواء سبلاي داخل عند تمبريتشر 15 وهيخرج عند بوينت 1، فانا كل اللي هعمله ايه؟ ان انا هقف عند بوينت 1 واعمل خط بارل للخط بتاعي لحد ما اقطع التمبريتشر ال 15 او الخط ال 15 تبقى دي بوينت 0.5. يبقى تاني من الاول، بوينت 1 ده الريتيرن اير، بوينت 2 ده الفريش اير. عملت ميكسنج وجبت بوينت 3 على حسب الريشيو. وبعدين عشان اجيب بوينت اللي داخله الاوضه اللي هي السبلاي، انا عارف ان التمبريتشر بتاعتها 15، بس ممكن ابقى 15 هنا او هنا او هنا او هنا، ممكن ابقى 15 في اي حته، انا مش عارف انا مكاني فين بالظبط. فاللي انا عملته ايه؟ على حسب اللود اللي عندي حسبت السنسبل هيت فاكتور، وجيت عند السنسبل هيت فاكتور هنا وعملت خط، وهعمل خط بارل ليه من بوينت 1 ل بوينت 5 عشان في الاخر هقول لك ان الهواء اللي داخل الاوضه عند بوينت 5 هيسخن شويه دول سنسبل، وبعدين هيسخن شويه دول ليتنت، فهيطلع عند بوينت 1. تمام كده؟ طيب كده جبنا بوينت 5. كده فاضل لي ان انا اجيب بوينت 4 بس، هي البوينت الوحيده اللي مش عندي. انا كده عندي 1 2 3 و5. طيب الفكره كلها في ايه؟ ان انا عشان اجيب بوينت 4 لازم ابقى عارف بوينت ايه الاول، يعني لازم ابقى عارف الابريتس ديو بوينت عشان هبتدي كولينج من اول بوينت 3، يبقى انا هوصل بوينت 3 بوينت ايه، وبعدين اشوف على حسب كام في المية انا هطلع بوينت 4. طيب الفكره ان انا ما عنديش بوينت ايه، يعني التمبريتشر بتاعت بوينت ايه مش جيفن، بس هو مديني ايه بدلها؟ مديني الافشنسي، وقال لي ان الافشنسي بتاعت الكولر ب 80% اللي هي 0.8. واحنا اتفقنا ان الافشنسي دي الحبه اللي انا مشيتهم على اللي كنت المفروض امشيه لحد ما اوصل للساتوريشن. فلو قلت لك دي 0.3، ففي الاخر الافشنسي بتاعت الكولر هي عباره عن من 3 ل 4 على من 3 ل اي. واحنا اتفقنا ان الريشيو دي انا ممكن اجيبها باللينس، ممكن اجيبها بالتمبريتشر، ممكن اجيبها بالاوميجا، ممكن اجيبها باي حاجه انا عايزها. طيب لما انا اقول لك ان انا من الايكويشن دي انا محتاج اطلع الاوميجا بتاعت بوينت ايه عشان اجي هنا عند الاوميجا واحدد
بوينت A وبعدين اوصل 3 ب A وامشي 80% من الخط عشان اوصل لبوينت 4. فاللي احنا عملناه هنا ايه؟ انا قلت بما ان الاوميجا هي يعني بما ان الريشيو هعملها بالاوميجا، فهي اوميجا 3 ماينس اوميجا 4 على اوميجا 3 ماينس اوميجا 8. طيب بوينت 3 عندي، فانا همشي بالعرض كده واجيب الاوميجا بتاعتها. مشكلتي في الاثنين، انا ما عنديش ولا اوميجا ايه ولا عندي اوميجا 4. بس اللي انا اعرفه ايه؟ اللي اعرفه ان انا من 4 ل 5 ايه البروسيس اللي انا هعملها؟ هعمل هيتنج، والهيتنج ده سنسبل. فانا عارف ان في الاخر اوميجا 5 هتبقى هي هيها اوميجا 4، لان انا في الاخر ما عملتش حاجه، انا بردت الهواء وبعدين سخنته سنسبل من 4 لحد 5. طب مش انت عندك 0.5 اصلا على التشارت؟ يعني ممكن من على التشارت هنا اجيب اوميجا 5. فانا بقى عندي اوميجا 3 بتاعت 0.3 واوميجا 4 اللي هي هيها اوميجا 5، لان انا ماشي سنسبل هيتنج. فانا بقى عندي ايكويشن الانون الوحيد فيها هو ايه؟ هو اوميجا ايه. هطلع اوميجا ايه من هنا واجي عند الرقم وامشي لحد ما اوصل للساتوريشن لاين الناحيه التانيه واقول دي بوينت ايه بتاعتي. جبت بوينت ايه، خلاص كل اللي هتعمله ان انت هتوصل بوينت 3 ببوينت ايه. وبعدين هنا عندي اوبشن من الاثنين بقى، يا اما امشي 80% من الخط بالمسطره، يعني قيس ده طوله قد ايه وامشي 80% منه، يا اما انا اوريدي عارف ان اوميجا 3 اوميجا 4 واوميجا 5 هما نفس الاماونت، يعني نفس الكميه في الاخر، انا ولا بخرت حاجه ولا كثفت حاجه. فانا ممكن اجي من 0.5 وامشي خط بالعرض كده لحد ما اقطع الخط ده، تبقى دي 0.4 بتاعتي. كده انا جبت البوينتس على التشارت كلها. كل اللي انا هعمله ان انا هروح على التشارت واطلع الاتشات، اطلع H3 واطلع H4 واطلع H5 واطلع H1 كمان. جميل. وبعدين جيت جبت الاتشات، تعالى بقى نشوف اللي هو طالبه مني اعمل ايه. انا كده خلاص عملت الديزاين بتاع السيستم كله على التشارت. كل اللي انا هعمله ان انا بس هعوض في شويه قوانين على حسب الايه المطالب مني. فتعالى اول حاجه عايز اجيب الماس فلو ريت، واحنا عارفين ان التوتال لود او الكيو بيساوي ام دوت دلتا اتش. فلما انا احط التوتال لود اللي هو كان من فين لفين، الهواء داخل عند 5 هيخش الأوضة يسحب سخونية ويطلع عند 1، يبقى من 5 ل1 ده اللود اللي جوه الأوضة. يبقى أنا كل اللي هقوله إن التوتال لود هيساوي الماس فلو ريت بتاع الهواء اللي أنا محتاجه في دلتا اتش بتاعته. أنا عندي الاتشات وعندي التوتال لود، هجيب الام دوت من هنا. تاني حاجة كان عايز الأوميجا بتاعة الهواء اللي خارج من الكولر، وقلنا هي هتبقى الاوميجا بتاعت 0.5، فانا اوريدي جبتها من على الشارت. عايز بقى يعرف انا دفعت قد ايه في الهيتنج ودفعت قد ايه في الكولينج. فكل اللي هعمله ان انا هجيب كل حاجه في الدلتا اتش بتاعتها. يعني انا بردت من اول 0.3 لحد 0.4، يبقى كيو كولينج هي الام دوت في اتش 3 ماينس اتش 4. ماليش دعوه بوينت اي، بوينت اي دي مش موجوده. بوينت اي انا كنت هوصل لها لو الافشنسي 100%، لكن انا عشان مش 100% فانا مشيت من 3 وقفت عند 0.4 بس اللي هي 80% من الخط. طيب عشان اعرف انا دفعت قد ايه هيتنج من 4 ل 5، فانا هقول هو الام دوت في دلتا الاتش بتاعتها. طيب سريعا كده الفكره بس كلها في ايه؟ انا ايه اللي هيخليني اعمل كولينج وبعدين اعمل هيتنج بعد كده؟ عشان دايما في الكولينج الهواء بيبقى قرب ان هو يبقى ساتوريتد اير، يعني الفايل اللي فيه بتبقى عاليه جدا، بيبقى رقم عالي، بيبقى وبعدين عن تمبريتشر قليله اكتر من اللي انا عايزها والكلام ده كله. فاللي بيحصل ايه؟ ان انا مش بسقع الهواء ولا بسخنه، انا بغير الكونديشنز بتاعت، هو اسمه اير كونديشننج، انا بغير الكونديشن بتاع الهواء لحد ما اوصل للحاجه اللي انا عايزها. فانا ممكن ابرد، فلو لقيتني بردت زياده شويه او الفاي مثلا عاليه، لا ارجع اسخن شويه عشان الفاي تبتدي تقل حبه والتمبريتشر تزيد لحد ما اوصل للتمبريتشر اللي انا عايزها في الاخر. ففكره الاير كونديشننج هو مش كولينج بس ولا هيتنج بس، هو انا بغير الكونديشنز بتاعت السيستم على بعضه، او بغير الكونديشنز بتاعت الهواء على بعضه عشان في الاخر اوصل للتمبريتشر اللي انا عايزها. يبقى سريعا كده اللي حصل في السايكل تاني ايه؟ البوينت الجاهزه هي البوينت ريتيرن والبوينت الفريش. وصلت لاين، عملت ميكسنج، جبت بوينت 3. من بوينت 1 مشيت بارل للسنسبل هيت فاكتور عشان اجيب البوينت اللي داخله الاوضه، هو الخط البارل ده مع الانترسكشن مع السبلاي تمبريتشر اللي قال لي عليه اللي هي 15. وبعدين في الاخر عشان اجيب بوينت 4 لازم اوصل لبوينت ايه الاول. فبوينت ايه جبناها من الافشنسي من الاوميجا، وبعدين وصلت 3 بايه ومشيت 80% من الخط عشان اجيب بوينت 4، او من بوينت 5 مشيت بالعرض عشان اجيب بوينت 4. وبعدين هجيب الاتشات كلها من على التشارت واقعد في الايكويشن زي ما احنا شفنا.